حسك رقبني نمواجه وتفقد تقبانه وطاني وراني لو طاني راجع ونفكر عدت مشي ثاني وراني لو طاني راجع ونفكر عدت بشي ثاني وراني لو طاني راجع ونفكر عدت بشي ثاني بجاي خير البرايا بجاي شيخ التجاني بجاي خير البرايا وجاي الشيخ التجاني قد حابه الله بضدا ما له بالكون ثاني ورقع على مقام جد عن وصف اللسان حسك رقاب